bien. كومونديت واحد الحاجه، على بالكم بلي رانا رايحة ان شاء الله لا كتب ربي في تونس باش ندير العملية تاع BBL. Donc وهاد الحاجة elle est vraiment nécessaire pour le voyage. واش رايكم نشوفوا سوا واش كاين داخل الكرتونه؟ Malgré c'est pas الفاليزات كي خصوني في الدار، mais هادو ما كيشتهم j'ai craqué tout de suite، surtout la couleur تاعهم، قلت هذه هي اللي تبعني ان شاء الله في تونس. Alors فيهم 5 pièces، الكبيرة اللي ترفد لك كاع الدار وكاع قشك، و ça existe en plusieurs couleurs كيما راكم تشوفوا الفوق في الصوره. كاين الوسطانيه وكاين الصغيره، وفوق هادشي كامل يجي فيهم un sac supplémentaire مع une pochette de maquillage اللي تقدري déplacer به وديريه في الفاليزه تاعك tranquillement pendant le voyage. Alors فيها ال code، les roues تاعها vraiment ساهلين للمشيه، و le prix تاعها ما عندي ما نقول لكم، تامنوا بلي هادو même pas 80 اورو هاد 5 pièces. Alors على بالكم بلي في تجيب لكم les bons plans ونتقاسم معاكم toujours les bons plans. ما عليكم غير تابيو هنا في le panier orange pour les commander. La livraison elle est très très rapide و la qualité ما عندي ما نقول لكم. Bisous.